فك لي الاولاد، لا قاعد تحميهم ولا بتغسلهم، بس فاكين لنا ده. ده شنو ده يا اخي؟ والله هي. المير يا يابا اللي قطع مصارينك، جايني من وين؟ دقيقة دانا ان شاء الله، شحطت ربي ورقيت مولاي لا عليك. حول ولا قوة الا بالله. يا مريم. كنت وين انت؟ ها؟ كنت وين كيف؟ كنت وين؟ انا كنت بلعب في الكشتينه مع الشباب. تلعب الكشتينة وما تغسل العدة؟ ما تغسل العدة وتلعب الكشتينة؟ انا اغسل العدة؟ اه انت غسل العدة. يا بنت انا اغسل العدة؟ يغسل العدة، الحياة دي ما مشاركة. يغسلها. يغسل العدة منو؟ الليلة ما بدك اندومي. يا سلام. الليلة ما شفتي؟ حدك اندومي وما حدك شوكولاتة، لان انت بدعاك تحرش ابوك عليه صبر لي. شفتي حتى البنات الصغار عارفات انه المرأة هي المفروض تغسل العدة، انا مرة اشوف عدة ما بغسلها. بتغسلها يا يما، غسيل الكلى ان شاء الله. لا حول ولا قوة الا غسيل بالله. الكلى شحطت ربي ورقيت على مولاي. بتغسل العدة. ما بغسلها. بتغسلها. بتغسلها. لا اله الا الله. مرة بالله يدك المرزبة يا اخي. انت بتضحكوا في جدتوا كمان. جدا ما مشكلة يا اخي، بغسل لك العدة. يا اخواننا الحياة شراكة ما هرشتني. اسمع هنا، انا ماشي شفت صاحبتي الظريفة دي من النضارات دي. أها. عزماني جبنة الحنا. يا اخي. عزماني جبنه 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 مبالغه، اسمها المسيرات، سمعت بيها؟ جبل يزيم المسيرات؟ هاي دي بقى جنزبيله كتير. يا سلام، خلاص كويس. سمح. اول حاجة امشي واجي القاك نظفت البيت. اها. وعملت الملاح. اها. كويس؟ كويس، ده اللي بعمله. هاي تنظف العيد، تغسل العدة. اها. وتعمل الملاح. اها. وتعمل الشاي تحطه في الصباره. يا اله الا واهم حاجة أها. القاك رضعت الشفع. انا ارضع الشفع؟ يا مرة جناتي ارضعهم كيف يعني؟ ارضعهم كيف؟ انا زول راجل ارضع الشفع؟ ترضع الشفع، من الرجال قاعدين دول كلهم رضعوا شفع. ما في راجل بيرضع يا مرة. يا راجل هاي قول بسم الله، ترضعهم بالبزه بالبزه. بالبزه برضعهم كويس. هاي. خلاص تمام. فاهم ولا ما فاهم؟ فاهم كده، فهمتك. عباس. سامح. احسن لك. حاضر. ما نبهك تاني. حاضر. والله من الكفوف الراجل ده عرسته طويل، ده بس بدك قصير كده. حي حي. فاهم يا عباس؟ فاهم فاهم. انا ماشية وجاية. سامح. تعمل الحاجات دي. سامح. فاهم؟ فاهم. يلا انا مشيت. كويس. يلا. تشاو. Bye bye. See you later. الترجمة شنو؟ انت يا مرة ماشية مطعم الراكوبه ولا شنو؟ هاي طبعا. اصلا من ما شفت تعمل لي كام هي معناها. شوف يا مرة، انا ما عندي مرة بتمشي الراكوبه ساكت. ما بمشي ساي، يعني بمشي بشنو؟ بدبابه؟ لا ما يعني تسوقني معاك، ممكن تمشي براك. لا طبعا مستحيل. الحاجات اللي قلت لك دي تعملها. حاضر. خلاص؟ كويس. وانا حسوق ولا كده وامشي. سوقي معاك. وانا حبيبي داير شنو؟ سوقي معاك، داير يتغدى، سوقي معاك. والله المرة دي غاية الحمد لله، الله يخرجني منها. المرة دي يا اخواننا عذبتني عذاب. يا اخي انا ممكن اها مالك داير شنو انت؟ جيب لك واحدة من بيت خلاها تغسل لك العدة. يا سلام يا اخوانا، صفقة للاموره دي. شفت بنتي يا اخوانا شايله همي، قالت لي عرس في المرة دي بتنفع معك. يا سلام، شكرا لك شكرا لك. انا حامشي بالوصية دي، لكن هسه انا اسوي شنو؟ المرة معذباني، انا احسن حاجة اعملها اغسل عدتي يا اخي، انا مالي يا اخي. مشكلة مشكلة دولية، مشكلة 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 دولية، مشكلة البايركس باربر عجيب، المشتريات جابوا لنا مصيبة. البايركس باربر عجيب، المفتريات جابوا لنا مصيبة. عرس تاني ما دايرين حقنا ما بنجيب. مشكلة مشكلة شنو يا أخي؟ مشكلة مشكلة مشكلة. يا بشا يا بشا دق الباب، ما ممكن تجي خاشين توش توش كده. البيت ده ما فيه حرم. فيه شنو؟ في حرم في البيت ده. فيه حرم؟ هاي صح صح، باين باين حرم غير. شوية حركات رومانسيات كده هتقتل قلبي. يا سلام، لكن اقول لك والله ما شاء الله فوقك حالات رومانسيات، بس الا كنت تقومي لغني هير وغسل العدة ده انت بتفقدي جمالك ورك. احنا ليه نشيل حاجات ما حقتنا؟ ليه نشيل عادات وتقاليد ما حقتنا؟ الرقبة دي ما لاعب علي. في شنو؟ ما نرقص الرقبة؟ رقص السودان الرقبة؟ واحد هاي. دي ما الرقبة؟ عاداتنا وتقاليدنا هاي. نرقص رقصنا الواحد ده ليه نشيل حاجات ما حقتنا؟ يا سلام اخوانا، عليكم الله حيوه شديد، حيوه شديد يا اخوانا. اي بالرقبه بالرقبه، اي بالرقبه، ابشر ابشر. يا زهرة البستان حمد لي غلبة بالرقبة بالرقبة. يا سلام يا سلام، والله ما يعني يا ماجدة ممكن تقومي لكلام السمح، احيانا عندك كلام سمح، لكن مرات ممكن تقومي لي بالمفراقه والله ببقى انا ما سامحه لكن كلامي سمح. شوف يا عرفت؟ مرة، انا زهقت منك وزهقت من العيشة معك. اجي؟ شوفي اها واسمع كلامي هنا ده. اها يا مرة علي بالطلاق، والله. علي بالطلاق، كان قعدتي طلقانه وكان وقفتي طلقانه. هاي جري بس. يا مرة اصبري يا مرة. أي واحد لو فكر وغدر عظمة الخالق بتصحى، أي واحد لو فكر وغدر عظمة الخالق بتصهر، نبتدي نرفع ايدينا. والحمد لله على ما أراد الله. كله زي ما بيقولوا مقدر ومكتوب. والتحية لأولادي الحلوين ديل، أنا سعيدة بيكم شديد والله. وإن شاء الله فاصل بسيط كده ونواصل معاكم في برنامجنا، في برنامج الراكوبة مع فرقة ليالي. وتحياتي للأستاذ شوقي مهدي اللي اداني الفرصة دي إنه الليلة أكون بيناتكم.